السلام عليك يا أبا الحسن، السلام عليك يا أمير المؤمنين، السلام عليك يا علي بن أبي طالب، السلام عليك يا علي بن أبي طالب شب شهادت امام جعفر الصادق علیہ الصلوۃ والسلام. اس وقت حرم امیر کائنات حضرت علی بن ابی طالب میں سازہ جاری ہے شہادت کی مناسبت سے. آپ لوگوں کو دکھاتے ہیں. مذهبنا على الحال من أسس حكم المن هلا نجانا الصاد هلا خادم ممنون الموفق السيد هاشم العوادي شيعة منهجنا أصيل ووعدنا معروف الطبايع نحترم كل بني آدم والتراث السلم الشايع غيرنا عدهم تطرف يبدي من باب الجوامع اسلامنا معتدل عن نهي جعفر ما نزل أبيض سجلنا والسجل مثل وجه السماء ناصيع معروفين عدنا الدين الرسمي معروفين بالتفكير السلمي معروفين عدنا الدين الرسمي معروفين بالتفكير السلمي شيعة ونرفض كل أبتر نجانا الصادق جعفر شيعة ونرفض نجانا الصادق جعفر للتحرير مدرسة العلمية للتحرير هلا بهاي الاصوات من اسس حكم هلا من سبب نقص المناعة أصبح الإلحاد آفة من سبب نقص المناعة أصبح الإلحاد آفة والتهجم على العمة صار نوع من الثقافة زلت هواية شباب انسحروا بكلمة خرافة كل شي انقلب يا للأسف ولنصعد عالماي الوغب صارت سيادة بالترى